نظر بد حقیقت ہے اور اس کا لگ جانا برحق ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی کثیر تعداد نظر بد کے لگ جانے کی وجہ سے موت کے منہ میں چلی جائے گی۔ اگر کوئی چیز تقدیر پر سبقت لے جانے والی ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ نظر بد ہوتی۔ تو اس لیے اس نظر بد کو معمولی نہ سمجھیے گا، بلکہ ہمارے تجربے کے مطابق نظر بد جادو سے بھی زیادہ سخت اثرات رکھتی ہے۔ عام طور پہ جو خواتین و حضرات نظر بد کا شکار ہو جاتے ہیں ان کے سر کے اندر ہلکا ہلکا درد رہنے لگ جاتا ہے، جسم یا چہرے پہ سرخ رنگ کے دانے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، یا چہرے کی رنگت پھیکی پڑ جاتی ہے، سستی، کاہلی اور جسم کے اندر عجیب تھکان سی ہر وقت رہتی ہے۔ نماز یا قرآن پڑھتے ہوئے یا کوئی بھی ذکر و اذکار کرتے ہوئے جمائیاں آتی ہیں، آنکھوں سے پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے، یا بچوں پہ نظر بد لگی ہوئی ہو تو وہ بچے بہت زیادہ روتے ہیں، چڑچڑے ہو جاتے ہیں، ضدی ہو جاتے ہیں، کہنا نہیں مانتے، یا دن بدن کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو جن ہمارے بہن بھائیوں کے اندر یا جن بچوں کے اندر یہ علامات موجود ہیں وہ اللہ کے اس کلام کے دم کو 11 دن تک صبح و شام سنیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کے بچوں پہ یا آپ پہ جس طرح کی بھی سخت سے سخت نظر بد ہوئی، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کلام اللہ کی برکت سے ہر طرح کی نظر بد ٹوٹ جائے گی اور اس کے اثرات ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ پڑھ کے آنکھیں بند کر لیں اور پوری توجہ کے ساتھ اس مکمل دم کو سنیں، اور دوران دم یا بعد میں آپ کی جو بھی کیفیت ہو کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی کیفیت سے ضرور آگاہ کریں۔ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكریم۔ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم۔ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم۔ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم۔ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وبرأ وضرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ضرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم،
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب
والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله إن الحكم إلا لله إن الحكم إلا لله إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصنع الفلك بأعيننا وأصنع الفلك بأعيننا وأصنع الفلك بأعيننا وأصنع الفلك بأعيننا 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 ألم نجعل له عينين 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 ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به ولا تمدن عينيك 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 إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة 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 في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور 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 ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين سننے والے تمام حضرات اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ لیں ويشفي صدور قوم مؤمنين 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 ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين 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 ہاتھ اتار دیں بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا مرضت فهو يشفين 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 بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ولج الكلمات التامات والدعوات المستجابات اصرف عنا عيون العائنين اصرف عنا عيون العائنين اصرف عنا عيون العائنين وحسد الحاسدين وحسد الحاسدين وحسد الحاسدين وسحر الساهرين وسحر الساهرين وسحر الساهرين اللهم واصرف عنها ما أصابها من حسد الأقرب والاستقام الزملا والجيران وحسد الرجال والنساء وما أصابها من أعين الإنس وأنفس الجن أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم آمين या रब्बल आलमीन। जितने भी ख़वातीन व हज़रात सुन रहे थे, आपने बिला नागा 11 दिन तक सुबह शाम इस दम को बावजू हो के आंखें बंद करके सुनना है। इसके साथ साथ आप बेरी के पत्तों से गुस्ल ज़रूर करें। बेरी के 21 पत्ते लेके उसको एक चट्टू के अंदर कूट लें या ग्राइंड कर लें, फिर एक देज के पानी के अंदर डाल के उसको अच्छे से उबालें। जब उबल के पानी वो ठंडा हो जाए फिर उसको छान के उससे आपने 7 दिन लगातार गुस्ल करना है। गुस्ल करने से पहले वुज़ू कर लें और फिर अपने सर समेत अपने पूरे जिस्म पे वो जितना पानी देज का है वो आपने सारा अपने ऊपर बहा लेना है। 7 दिन लगातार करें, 11 दिन इस दम को सुने। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम के साथ जैसी भी नज़र है जितनी भी पुरानी है इंशाअल्लाह टूट जाएगी और उसका असर ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि जितने भी मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरी माएँ सुन रहे थे, अल्लाह ताला सबको शिफाए कामला आजला अता करे। आमीन या रब्बल आलमीन। सदक़ल्लाहु।